مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في حصتكم السري في كوزينتي مع كونفيا اي كوندور. اليوم عندنا وصفه سبيسيال مي سورتو مع اون انفيتي سبيسيال اللي هي دكتور لاسيسي، طبيبه اسنان اللي معروفه بزاف في ريزو سوسيو وتمد بزاف المعلومات اللي تفيدنا كامل. دونك مرحبا بك دكتور لاسيسي. شكرا. اهلا اهلا. سلام سلام جيهان، لاباس؟ واش راكي؟ شحال؟ لاباس الحمد لله. الله يسلمك. شكرا. بصح راني نشوف بلي جبتي عفسه معاك. انا ما نجيش يديا فارغين جيهان. ابا جو te laisse découvrir، نخليك تشوفي حاجه هاتي. بيان سور جو te connais جيهان، نعرفك نعرفك. انا قلبي يخبط. يا درا. تادا. alors c'est du quinoa. c'est du quinoa. alors كيف حتى جبتي لي الكينوا؟ parce que j'adore et على بالي بلي tu le cuisines très très bien، تعرفي تطيبيه سيدتي سادتي. دونك حبيت نعاود ندوقو لهنا وتخلي الناس كامل يعرفوا كيفاش. تري بيان. alors اذا راكم حابين تتبعوا الوصفه اقعدوا معنا باش تشوفوا المراحل. رانا وجدنا المكونات تاع الوصفه ديالنا اللي هي كينوا او بولي اي او ليغوم. تري بيان. بيان سور نسيو ندخلوا لي ليغوم بارتو، ندوقوهم شويه باش ما يبانوش، مي باش نستفادوا من كاع واش فيهم لي فيرتو ديالهم، فيتامينات والمعادن. نشوفوا المكونات. يلا. دكتور لاسيسي، شوفي واش عندنا اليوم. عندنا لاليمون اللي جبتيه لنا نتيا اللي هو الكينوا. يس. دونك الكينوا دوك نحطوه في الماء يغلي كيما نديروا المقارون لي بات، نحطوه نوجدوه نخليوه 10 à 12 مينوت. داكور. اونتر طون حنا واش نديروا؟ نستعملوا البصل ديالنا نقليوه بشويه زيت زيتون، دوك نفهمك علاش. نستعملوا لي ليغوم كيما حبينا، واش كاين في الدار اون بو يوتيليزي، كيما انا اليوم درت الباذنجان، القرعه وزروتيه. داكور. عندنا ثاني شويه دجاج مقطع اون كوب يعني مربعات صغار، ثاني نديرهم. Et pour les épices, c'est selon vos goûts, كيما تحبوا نتوما الأذواق ديالكم. أنا نحب ندير الكركم pour les effets anti-inflammatoires ديالو، الملح الفلفل الكحل باينة، شوية أعشاب عطرية، لو جانجومبر والكوري ولا هادوك لي زيبيس تاع الدجاج، ثاني باش يزيدوا ان غو تاع الدجاج. et pour finir تقدروا ديروا كزبر ولا دو بيرسيل. دونك هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. نقدر نسقسيك شويه على المكونات شاف؟ بيان سور، الماء راهو يغلي، الماء راهو يغلي. داكور. ديجا أول سؤال، علاش نحطوا كينوا في الماء يغلي؟ alors parce que déjà le quinoa c'est une céréale يعني حبوب. معناها حبوب. اوكي. حبوب وما نقدروش ناكلوها هكذايا. سيغتانمون. قلتي لي قبيله باللي نحي لي باكتيري. درتي لي على المعلومه هذه، قلتي لي باش ينحي كامل لي باكتيري تاعو باش يطيب مليح. الوغ الكينوا قبل ما نطيبوها نقدروا نغسلوها مليح على خاطر فيها واحد المكونات اللي كيما تاع الصابون، يعني كي نغسلوها نشوفوا بلي ترغون شويه، دونك نقدروا نغسلوها قبل باش يروح لها هذاك شغل الصابون، الرغوه هذيك تروح لها. ما كنتش نعرف المعلومه هذه. هذه عندها ان بيتي غو امير، دونك مره شويه. دونك باش تولي بنينه خير لازم نغسلوها قبل وبعدين نجيو نحطوها في الماء يغلي كيما لي بات. تري بيان. alors كيفاش نعرفوا بلي طابت الكينوا؟ هذا هو السؤال اللي ولي. علاش جبت لك الكينوا انا فينالمون؟ باش تعلميني كيفاش نولي نطيبو. تو افي. دونك الكينوا هذه كيفاش نعرفوا بلي طابت؟ ديجا نشوفوا واحد لي جيرم يخرجوا منها صغار، شتي دوكا هي راهي حبه ما فيها والو، كي تبدا طيب يخرجوا منها دي جيرم صغار، سي دي جيرم بلون، تما نقدروا نعرفوا بلي بدات طيب الكينوا ديالنا تو سامبلومون. شكرا. سينو اون جينيرال سي 10 ولا 12 دقيقه ابوبري. اسكو تقدري تهضري لنا على الفايده تاعها جيهان؟ الوغ وي الكينوا فيها بزاف فوائد. نقدروا ثاني نبداو نوجدوا لاصوص. وي عاونيني دكتور بيان سور. دونك نبدل لها نار، هذه بزاف قويه، جو بريفير تاخذ وقتها. فوالا. اونتر طون قلت لك نحطوا المقله تاعنا تسخن بيان، حطيناها تسخن، لازم تسخن بيان المقله باش نحطوا فيها شويه زيت زيتون. نقدروا نطيبوا بزيت زيتون وي على خاطر لويل دوليف اي تري ستابل، سي اون كي تري ستابل، تحمل الحراره تري بيان، ماشي كيما فين نسمعوا. بصح شنو ما لازمش تتحرق، على خاطر كي تتحرق زيت زيتون ولا تتاكسد ولا نشوفوا هذاك البخار يخرج يعني وي نحسوها بلي سخونه بزاف. وي تماك تتحرق تماك عليه اجوتي. داكور. دونك حنا دو بريفيرونس نرميو زيت زيتون مع البصل ديالنا ديريكتومون باش ما تتنحرقش. اوكي سي بون. هيا حطي زيت زيتون ونحطو البصل. بسم الله. حطي شويه برك شويه برك. فوالا اون كويير سوب تكفي. داكور. ما نستعملوش بزاف لا ماتير غراس، زيت زيتون اون كويير تكفي. فوالا. قويه النار هذه. النار قويه. واش نعطيك جيهان؟ دوكا حطينا البصل نخليوه يتقلى شويه، ما بين الكينوا ديالنا راه يطيب. اوكي. ما بدا يتقلى البصل نوجدوا الدجاج تاعنا. داكور.
نحطوا لو بولي. سيتي اللي مقبله على الكينوا، الفوائد تاع الكينوا بزاف. ديجا هي من العائلات تاع النشويات لي فيكولون، يعني نقدروا نعوضوا بها فعلا نديروا مقارون ولا روز ولا نقدروا نديروا الكينوا ونقدروا ناكلوها اون سالاد كيما ناكلوها اون بلا، نقدروا نديروها في لي دو كا. الكينوا فيها بزاف البروتينات، فيها ثاني لي فيتو استروجين. دونك لي فيتو استروجين هذوما واش معناتهم؟ هذوما سي اصلا فاي سي دي زورمون عندنا حنا في الجسم تاعنا، بصح ملاح بزاف للمراه كي تلحق سن الياس ديالها ولا لا مينوبوز، على خاطر تسحق هاد لي زوستروجين ينقصوا في الجسم تاعها. دونك كي تاكل الكينوا اللي فيها لي فيتو استروجين جوستومون ينقصوا لها لي بوفي شالور، على خاطر الكور تاعها يسحق الاستروجين. دوكا نقدروا نديروا لو بولي. داكور، نعطيك الدجاج. تقدري ما تحطيه انت بسم الله. شكرا. تفضلي. حطي الدجاج. بسم الله. فوالا. قلتي لي قبيله جيهان بلي لازم نحطوه جوست ابخي البصل، ما نطولوش بزاف باش نلحقوه. انا غير يتقلى شويه البصل نحط الدجاج ديجا باش يطيب، باش يكون عنده الوقت يطيب، باسكو لي ليغوم يطيبوا بالخف راهم مقطعين صغار. وي. اي اوسي بور لو غو. تفضلي. هنايا نقدروا ثاني سور بلاص نزيدوا لي زيتيس ديالنا. داكور. نهضروا على لي زيتيس اللي عندنا. واش نعطيك اول؟ الله يبارك النار قويه، دونك الماكله يطيب بالخف. الدجاج وديجا بدا يتحمر. وي، واش نعطيك المكونات؟ بور لي زيتيس كيما قلت لك نستحقوا ديجا شويه ملح. Tu peux mettre شويه ملح. نحطها. وي. اوكي هكا مباسي. حطي الملح، ما نكثروش بزاف الملح، زيدي شويه. فوالا. الفلفل الكحل. ونديروا الفلفل الكحل. اوكي. ومع الفلفل الكحل قبل ما نخلطوا ديري الكركم. داكور. الوغ انا الكركم نحب نديرو باسكو ديجا سي ان انتي انفلاماتوار تري انتيريسون، سيرتو الناس اللي عندهم مشاكل في العظام ديالهم. لاكروز اي تو سا، دوكا ولاو يمدوه مام كمكمل غذائي. وحطي الكركم. داكور. راني نقولوا الابحاث. كيلون لي. ما عليه ما عليه. نغسلنا يدينا انا والدينا. بيان سور بيان سور. الكركم ولاو يمدوه كمكمل غذائي للناس اللي عندهم مشاكل في العظام ديالهم. ولقاو الابحاث باللي الكركم كي يتلاقى مع واحد لا سبستانس اللي كاينه في الفلفل الكحل. داكور. الكركم يولي ولا لا كوركومين تولي ميو ابسوربي لو كور ديالنا. معلومه اخرى. الفلفل الكحل مع الكركم يعاوننا بزاف. شكرا جيهان. اهلا بيا. واسكو سمعتي بالاشاعه تاع الكركم يبيض الاسنان؟ سمعت بها بصح هذه انت قولي لي. هيا نحكيو فيها شويه. قولي لي اذا كاين منها ولا لا. الو، امام كل الجزائريين نقول لكم بلي ما كانش منها للاسف. ما يبيضش اسنان. ما يبيضش الاسنان، ما يبيضش لا هو لا الفحم الاسود لا هذوك الخلطات كل لا عدس لا والو. داكور داكور. يبيض الاسنان. لا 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 لا، القرص مش مليح في الاسنان تاعكم. لاسيديتي هذيك تفسد الطبقه الاخيره تاع الاسنان اللي هي المينا ولا بالفرونسي لي ماي. لي ماي. دونك il faut pas utiliser seulement معجون الاسنان لا بات دونتيفريس اللي جايه فلوري، باسكو لو فلور هو اللي يحمي لكم اسنانكم من التسوس. تري بيان ميرسي بوكو. دوكا نقدروا نزيدوا لي ليغوم. نزيدوا لي ليغوم. نعطيك انتما تقولوا الزروديه، حنا نقولوا في قسنطينه سناريه. سناريه. الزروديه ما نعرفها هنا بالكاد. الزروديه غافي درتها تقدري تحطيها. داكور. درنا القرعه زروديه. حطيها كان هكا. عندك الكركم بالك يطاشي روحك. وي. باسكو يقعد بزاف. وي. والباذنجان. بسم الله. انا نحب الباذنجان نديرو كاع الوصفات ديالي. جو تروف كو عنده ان غو يقرب من اللحم. سي فغي سي فغي. عنده لا شير كيما نقولوا. اون بليس يدوب. دونك فوالا ديجا عندنا لي ليغوم ديالنا مع لو بولي البصل راهم كامل يطيبوا كيف نخليوهم يطيبوا. ريحه هايله هايله هايله. عجبتك الريحه؟ رانا صايمين. رانا صايمين يا اختي. اون بليس هاد العسل تجي الوصفه هذه تقدر تعاوننا في رمضان. وي جوستومون. خاطر خفيفه. انا حبيتها باش نديروها في الايامات الاخرين دائما. ما نعرفوش واش نطيبوا ديجا. الايامات الاخرين ما نعرفوش واش نطيبوا ونعودوا ثقال بزاف تالمون لي 10 بروميي جور ولا 10 ايام الاولين ولا 10 ايام الثانيين. صح. ناكلوا ناكلوا ثقيل ثقيل ثقيل، دونك نعودوا نحوسوا على اكلات خفاف كيما هكا. اي جو بروفيت دو لوكاجيون باش نقول بلي رمضان ماشي للماكله كيما حنا والدنا نديرو. انا من فضلك رساله عامه. رساله هذه التخصص ديالي. رمضان سي اون اوكازيون ولا هذه مناسبه لنا اللي لازم نستغلوها باش اون ديتوكسيفي لو كور ديالنا، ننقيو الكور ديالنا، نصومو نشربوا بزاف الماء، خاصه السخانه رانا نشوفوا بلي سي با ايفيدون باش ما تكونش اون ديزيدراتاسيون في الكور ديالنا.
دونك ناكلوا ماكله صحيه، ما ناكلوش بزاف القليان كذا. في عود ما نديتوكسيفيو الكور تاعنا نزيدو نعيوه اكثر. اسمع ديتوكسيفي معناها نحيو كل السموم هكا جينا. نحيو السموم، نقصوا السموم اللي عندنا في الجسم ديالنا اللي تجي بزاف من القليان، من الماكله المصنعه، هذيك المعلبات لانه جيهان سبحان الله ربي دارنا الشهر هذا باش فريمون نحيو السموم فينالمون، لانه عام كامل وحنا ناكلوا في هذاك الثقيل وهكذا وكل شيء، دونك سموم جسديا ولا روحيا يعني. صح طبعا صح. وهدرتينا على ليدغاتاسيون. ليدغاتاسيون وي. معلومه جد مهمه، قولي لنا واش نقدروا وين نقدروا نلقاو ليدغاتاسيون، باسكو نقدروا نلقاوها في لي ليغوم لي فروي. واش معناها ليدغاتاسيون؟ الماء ماشي غير في الماء. داكور. كاين ناس مثلا اللي ما عندهم حاجه في الماء، يقول لك انا الماء ماشي بنين، ما يعجبنيش، ما نقدرش نشرب. كاين بزاف ناس هكا. وكاين ناس اللي ما عندهم حاجه. الماء نلقاوه بزاف المواد اللي دايرين مكونات، نلقاوها في الخضره، في الفاكهه. في الفاكهه كاين بزاف، سورتو الفاكهه في اللحم. حتى في اللحم كاينه. كي حطينا من قبل الدجاج تطلق شويه ما. وي جوستومون كاين بارتو. مي وشنو الماء ماشي بارتو ماشي كاع الماكله اللي نشوفوها، سي الماكله الطبيعيه كيما الخضر والفواكه خاصه، ماشي الاصطناعيه ولا اللي داخل فيها متحوله. شكرا. دوكا انا خايفه غير نلون روحي، عندك نولي هنود حمر هنايا رانا صايمين. درت كينوا مازال شويه، الكينوا مازال ما خرجوش لي جيرم. داكور. درت دوكا الاعشاب العطريه، زدت زنجبيل، نقدروا نزيدوا شويه كوري ولا لي زيبيس تاع البولي بوغ لو غو، حطي شويه هكا وتدبري. فوالا وانا نخلط. اوكي. مازالنا المكون الاخضر هذاك نقدروا نحطوه شويه مع لافان، سي با غراف. هادو نخلوهم بزاف يطيبوا. اني فرست لك الحاله. ميرسي بوكو دكتور لاسيسي. اش رايك؟ باش ما تقوليش زعما خليت لك الماء. لا دوكا كي رانا نشوفوا فيها بدات تنشف نقدروا نمرقوها شويه. بالك باللي الريحه راني ما قدرتش. لازم نعطيك وصفه ماشي بنينه، لازم تكون حاجه بنينه وصحيه وكومبليت، فيها الخضره، فيها البروتينات، وفيها نشويات. سي ان روبا كومبلي. سي ان روبا كومبلي اسمها هذا. وي طبق كامل. وي تو افي. تري بيان دكتور اسيسي، نسحق شويه ماء. وي الوغ تلقاي الماء هنايا. مازال ما ولفتيش الكوزينه دكتور اسيسي؟ مازال بالعقل ولفت بالفوتوي دونتير. فوتوي دونتير ايه صافي لونطون ما تلاقيناش جوستومون. كانت اخر مره في الفوتاي كيما كانت جيهان ما باسيونت. سي فري دوكا كي تلاقيتي معايا في الكوزينه هكا يكفيك الماء؟ يكفي تري بيان. ما نقناها شويه باش يزيدوا يطيبوا مليح، تحطيها بيان الخضره ديالنا. داكور. انتر طون دوكا نقدروا نروحوا نصفيو الكينوا. تري بيان. هاكي دكتور لاسيسي. شكرا. نعطيك لو بول. وانا نصفيه لك. اوكي. هاكي نحطوا الماء. تري بيان. وانا نجيب لك الكينوا اللي طابت. كيفاش عرفت باللي طابت؟ الكينوا ديالي بداو يخرجوا منها لي جير. دونك دوكا نروحوا نصفيو الكينوا ديالنا ونتلاقاو من بعد كي نضموهم كامل كيف و اون فا دريسي لو بلان. نقدروا نروحوا دوكا لطبق التقديم ديالنا. هاي ديك الكينوا او بولي او ليغوم، يعني رحنا صفينا مقبله الكينوا، صفيناها بالماء ديالها ومن بعد حطيناها مع لي ليغوم اللي كانوا يتقلاو واللي مرقناهم بالماء سخون. سي تري امبورطون بيان سور. اي خلطنا الكينوا مع لي ليغوم ديالنا وحطيناهم في طبق التقديم وهاوليك لو بلا واجد. هايل. عجبك بزاف. سمعتي دقتي؟ مازال ما بدش. هذا البيستون ريح مليح. سي بوغ سا لي وي ريحه خايبه بزاف. تري بيان. اي با جيسبر يعجبك، جيسبر نفطروا به اليوم. الوغ قبل ما ننساو الوغ انت جبت لك مكون سري اللي هو الكينوا باش ديري لنا هذا الطبق. شكرا. والمشاهدين ثاني جبت لهم مفاجاه اللي هي سؤال ما عليكم غير تجاوبوا عليه، لانه هناك مسابقه مع كونفيا اي كوندور باش تربحوا عده جوائز. اي ميرسي بوكو، جبت لنا بزاف لي كادو اليوم دكتور لاسيسي. شكرا. ميرسي، سيتي ان بليزير. يعيشك. عاونتيني بزاف. C'était un plaisir, là, le plaisir est partagé. Donc comme d'habitude, hein, copine, patiente, aide de cuisine. Ça fait plaisir. Donc احنا ما بقى لنا غير نقول لكم صحة فطوركم. صحة فطوركم.
رمضان كريم مع كومبا.